أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن الثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما. इस आयत पर कल दर्स जारी था कि वक्त ख़त्म हो गया. كنا نتحدث البارحة عن هذه الآية قبل أن ينتهي الوقت، وكنت قد بينت معنى الوصية ضمن بيان المعاني اللغوية للكلمات، وقلت إن من معاني الوصية أمر مؤكد ينفذ، ولكن فيما يتعلق بتنفيذ الأمر المؤكد فليس ضروريا أن يعطى المجتمع الحق في تنفيذه. लेकिन अब खुद वसीयत को ताकीदी हुक्म समझते हुए निफाज का हक देना साबित नहीं है. صحيح أن المجتمع يعطى بعض الحقوق، ولكن ذلك في مجالات أخرى وليس في هذا المجال، ولكن لا يثبت أن المجتمع أمر بتنفيذ الوصية باعتبارها أمرا مؤكدا وواجب التنفيذ. وكنت قد ذكرت أيضا ضمنية في بيان معنى الكتاب أن هذا الحق قد تم تحديده في الكتاب، وذلك أيضا ليس دائما. जिससे बढ़कर अहमियत मुमकिन नहीं. إن كلمة كتاب مهمة جدا، وقد استخدمها الفقهاء اصطلاحا، والمراد من ذلك هو الواجب الأهم الذي لا يوجد أهم منه. وقد ذكر هذا الواجب بكلمة الكتاب، ثم هناك كلمة أخرى وهي فريضة، كما جاء فريضة من الله، والفريضة تحتل الدرجة الثانية. كذلك هناك كلمة أخرى بهذا المعنى وهي الواجب، ولكن كل هذه المصطلحات تابعة إلى الكتاب ولها أهمية ثانوية، وكلمة الكتاب أهم وأوسع منها جميعا. والكتاب يطلق على كل صحيفة سماوية والأحكام والقوانين التي أعطيت لنبي موجهة إلى قومه أو إلى العالم كله، كما أعطيها سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتكون واجبة من الله تعالى على كل شخص. ولكن كل ما ورد في الكتاب ليس واجبا بمعنى أنه يحق للحكومة أو للناس أيضا أن ينفذوه بالقوة والإكراه. मगर किताब का हर फेल जो लफ्ज़ किताब के नीचे आता है इन मानों में फरीज़ा नहीं है कि हुकूमत या इंसान को भी उसमें हक है कि वो ज़बरदस्ती उसे नाफिज कर सके. अब सारी शरीयत इस्लामिया किताब إن الشريعة الإسلامية كلها كتاب، بل هو الكتاب الأكبر والأكثر قوة وإحكاما لبني البشر، ولكن الكتاب نفسه لا يخول أحدا من الناس أن ينفذه على الآخرين قهرا. وفي الكتاب نفسه استخدمت كلمة الكتاب عن بعض الفرائض، ولكنه لا يعطي الناس حقا في تنفيذها على الآخرين، ولا يمكن تنفيذها أصلا في بعض الحالات المعينة. कुतिब अलैकुम उस्सियाम, तुम पर रोजे फर्ज कर दिए गए हैं. يقول الله تعالى كتب عليكم الصيام، والمعلوم أنه لا توجد كلمة أقوى منها لبيان الفريضة، ومع ذلك لا يوجد حديث يمكن أن يثبت منه ولو إشارة أو تلميحا أن أحدا أكره على الصوم ثم قطع عنه الماء والطعام بسجنه خشية أن يفطر خفية. यानी बाज़ जगह किताब के ताबे बाज़ मज़ामीन ऐसे हैं
فهناك بعض الأمور المذكورة تحت الكتاب لا يقدر الإنسان بحال من الأحوال على أن ينفذها. فمع أن كلمة كتاب قوية جدا لبيان معنى الفريضة، ولكن فيما يتعلق بممارسة تلك الفرائض يتبين أن حق تنفيذ العقوبات أمر آخر، وقد أعطي هذا الحق تحت كلمة كتاب، غير أنه لا يحق للإنسان أن يمارس هذا الحق من تلقاء نفسه. किताब में जो फरीज़ा मैंने कहा था वसीयत के मुकाबले पर, वो इन मानों में था कि वसीयत अमूमन शरीयत के والفريضة التي ذكرتها من قبل مقابل الكتاب كانت بمعنى أن الوصية بوجه عام لا تتعلق بنزول الشريعة، ولكن الكتاب له علاقة بنزول الشريعة. وكلمة كتاب تبين أن الإيمان والعمل بالكتاب واجب على بني البشر جميعا الذين يدخلون في دائرة الكتاب، أي في الدائرة التي أنزل فيها هذا الكتاب. وفي الكتاب ذكرت النوافل والتعليم التطوعية أيضا، وكل شخص سوف يعتبر مطيعا حقيقيا إذا عمل بالأمور التطوعية وعمل بالأمور الواجبة والمفروضة أيضا قدر استطاعته. तब हकीकी मानों में मुती समझा जाएगा अगर वो हस्बे तौफीक तोई अमूर पर भी अमल करे। और وسيقدر الله تعالى مدى طاعته نظرا إلى طاعته وعمله بكل هذه الأمور. उसके नतीजे में उसकी अताअत का दर्जा खुदा तय फरमाएगा। इसीलिए अताअत के लफ्ज़ के नीचे जो لذلك قد ذكرت الإنعامات أيضا منفصلة حسب درجات الطاعة. من युति अल्लाह व रसूल फउलाइक मअल्लज़ीना अनअम अल्लाहु अलैहिम। ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم. فمثلا إذا كان الإنسان يقوم بالطاعة لا يدري أحد بمستوى طاعته وعمق إخلاصه فيها، إلا أنه قد حقق مقتضى الفريضة وتحقق مقتضى الكتاب لأنه عمل به، وإلا لما كان ممكنا أن تنطبق كلمة من يطع الله والرسول. يبدو في الظاهر أن الجميع قد قاموا بالطاعة كما يجب، والجميع متساوون من حيث درجة الطاعة، ولكن الواقع أن للطاعة درجات مختلفة ولا يمكن أن يدرك نظر الإنسان كنهها. فهناك نوع آخر من الطاعة وهي أقل درجة ولا اعتراض عليها. يمكن أن يصدر عن الإنسان ضعف في أداء النوافل ولا مجال للاعتراض على ذلك أيضا، مع أن النوافل جزء من الكتاب. ومثال ذلك أن أعرابيا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم يسأله عن أقل درجة الشريعة وقال: إن أتممتها فلا تكون لله علي حجة. فبين له النبي صلى الله عليه وسلم أصول الإسلام، فقال الرجل: يكفيني هذا، فأدبر وهو يقول: والله لا أزيد على هذا ولا أنقص. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا خوف عليه إن صدق. तो किताब का लफ्ज़ ही है, मगर मौका और महल के मुताबिक उसके मानी मुख्तलिफ होते चले जाते हैं। فهذا هو معنى الكتاب، ولكن معناه يختلف حسب المحل والمناسبة. إن العمل بالأقل وترك النوافل أيضا نوع من الكتاب، فلا شك أن القيام بالنوافل أيضا ضروري، ولكن لو أهمل المرء بعضها بناء على ظروفه الخاصة فسيعتبر مع ذلك عاملا بالكتاب. فهذا موضوع طويل وعميق جدا. وفيما يتعلق بعمل الإنسان فلا يحق للآخرين أن يتدخلوا فيه ويكرهوا غيرهم على العمل في كل الحالات، غير أنه مسموح به في بعض المناسبات المعينة فقط. عندما ذهبت من هنا بعد إلقاء درس البارحة خطر ببالي أن كلمة الوصية مستخدمة في بعض المقامات حيث أعطي الإنسان حقا للمعاقبة، ولكن تبين لي بعد التأمل في الموضوع أن هناك آيات أخرى تعطي هذا الحق للإنسان ولا يناله الإنسان بصورة تلقائية تحت آية الوصية. فمثلا استخدمت كلمة الوصية في إحدى الآيات
بصدد البيان عن القتل. المراد من الوصية هنا هو أن الله تعالى يأمر مثلا بألا تفعلوا هذا ولا تفعلوا هذا وهذا، فإن الأمر بعدم قتل أحد أيضا يدخل في الوصايا. उसमें जान ना लेना भी वसीयत के लफ्ज़ के ताबे मुंदरज से निकालें, अभी निकालता हूँ। ये मुझे वक्त नहीं मिला देखने का, मगर मुझे कतई तौर पर याद आ गया। هنا يقول حضرته: إنني لم أجد وقتا لاستخراج الآية، ولكني أذكر الموضوع جيدا، أن هناك أمرا مذكورا تحت الوصية وقد أعطي المجتمع حقا لتنفيذه، ولكن لم يتسنى هذا الحق تلقائيا، بل أعطيه الإنسان حسب قانون منفصل آخر وضحه الله تعالى. فتبين من كل ذلك أنه سواء أكانت الكلمة المستخدمة كتاب أم فريضة أم وصية، لم يعطى أحد حق التدخل فيها من حيث التنفيذ بناء على هذه الكلمات، بل ينال الإنسان هذا الحق عندما يعطيه الله تعالى إياه بوجه خاص وبصورة منفصلة. जैसा कि हुदूद की तालीम में चोर की सजा है, ومثال ذلك عقوبة السارق في إطار تعليم الحدود، فقد أعطي هذا الحق بصورة منفصلة وفي آية منفصلة أخرى. وإلا فإذا قيل لشيء أنه كتاب فهذا يعني أنه شيء عظيم والعمل به كله واجب. उसी किताब में बयान किया ला इकराह फी दीन, फर्ज सब पर है मगर जबर नहीं। وقال تعالى في الكتاب نفسه: لا إكراه في الدين، بمعنى أن العمل به واجب ولكن ليس بالإكراه، فلا يحق لأحد أن يكره الناس على ذلك. ثم هناك أقسام أخرى، فمثلا إذا كان أحد لا يؤمن بشريعة معينة فإن تطبيقها عليه قهرا وإكراهه على الإيمان بها في يد الله تعالى. मैंने कानून बना दिया है, इजाजत है जो चाहे करे, मन शाह फल योमिन व मन शाह फल यकफुर। ومع ذلك يقول الله تعالى: إنني لن أجبر أحدا على ذلك، لأني قد وضعت قانونا أن الجميع أحرار في ذلك، فليؤمن من أراد وليكفر من أراد. فقال: فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. سورة الكهف الآية 30. لم يخول الله تعالى الناس في ذلك، بل قال للناس: لا إكراه في الدين. ولكن عندما يقبل المرء شريعة معينة يواجه إكراها أيضا نوعا ما من حيث تطبيقها، وهذا الإكراه يكون فيما يتعلق ببعض الذنوب التي أعطى الله الحق في لبعض العباد أن يمنع الناس من ارتكابها قهرا. ثم للذنوب أيضا أنواع مختلفة، منها ما لم يستطع الفقهاء الجزم فيه إلى الآن، فيما إذا كان تنفيذ عقوبتها على غير المسلمين جائزا أم لا. وهناك بعض الأمور الأخرى التي يعرف عنها الجميع أن تنفيذها ضروري بطبيعة الحال حسب القانون الدولي بغض النظر عن الانتماء الديني، ومثال ذلك القتل وغصب حق أحد أو السرقة. فمن المسلم به عن هذه الجرائم أن العقوبة عليها ضرورية، ولكن هناك اختلافا في ماهية العقوبة، فهناك فهم عالمي أعطيه الإنسان، وهناك قدرة على اتخاذ القرار والتنفيذ قد زود بها الإنسان، فهناك بعض الأحكام يحق للإنسان تنفيذها نظرا إلى الفتوى التي تصدر من داخل الإنسان. فقد أعطي الإنسان حقا بهذا الصدد أن يقوم بإجراءات قانونية في البلاد التي تنفذ فيها العقوبات حسب مبادئ الناس، أي التي تنفذ نتيجة عدم أداء حقوق الناس. ففي هذه البلاد لا نستطيع أن ننفذ عقوبات مذكورة في القرآن على الذين لا يؤمنون به، ومن ناحية أخرى لا نستطيع أن نترك أمرهم على عواهنه، غير أنه إذا كان قانون البلد يعمل حسب مبادئ الديمقراطية من دون خضوعه لقوانين الشريعة، حيث تكون أفكار أغلبية الناس قد تربت في ضوء تعاليم القرآن الكريم، فهم يستطيعون أن يأخذوا القرارات بأنفسهم حسب مبادئ الديمقراطية، وستكون منسجمة مع قوانين الحدود التي حددتها الشريعة. فإن تنفيذ نظام الشريعة في مثل هذه الحالات بصورة منفصلة ليس مسموحا به، ولا يذكر القرآن الكريم أن ذلك مسموح. لقد بين القرآن الكريم مبادئ الحكومة، وهي أن تحكموا بالعدل. وإذا أردتم أن تسنوا قانونا
يجب أن تسنوه بالعدل، وإذا وضعتم قوانين مبنية على العدل فلن تستطيعوا أن تفرقوا بين المسلم وغيره، ولن تستطيعوا أن تفرقوا بين حقوق مختلف المواطنين من حيث العدل. इस पहलू से अगर कोई लोग चाहते हैं कि शरीयत नाफिज हो तो शरीयत ने जिस हद तक निफाज का हुक्म فإذا أراد أحد أن يطبق الشريعة من هذا المنطلق فلا يجوز له أن يتجاوز في ذلك الحد الذي سمح به الله تعالى، بل الحق أن الشريعة مطبقة على الجميع مسبقا، فلما قال الله تعالى بأن هذا كتاب فصارت الشريعة واجبة العمل بها وموجودة بين أيدينا وجاهزة للتطبيق. من يمنعكم عن العمل بها؟ بل كلكم مطالبون بأن تعملوا بها حتما وأن تعملوا بكل دقة. عندما سيبدأ مضمون العقوبات ستقول الشريعة نفسها: لا إكراه في الدين، لا يمكن أن يفرض الدين على الناس قهرا، فأي طريق بقي إذا فقد سدت كلمة العدل كل الحاجات؟ فقال تعالى: يمكن أن تصنعوا القوانين ولكن لن نسمح لكم بصنعها نابذين مقتضيات العدل وراء ظهوركم. فلا يمكن القول إن الإسلام أعطى هذا الحق للمسلمين أكثر من غيرهم، لذا نضع قانونا أن يعطى المسلمون حق كذا وكذا وسيعطى غيرهم حق كذا وكذا، لأن ذلك يعارض مقتضى العدل. وموضوع العدل قطعي ومحكم وأعلى درجة وغالب على كل مبدأ آخر، حيثما يصطدم مبدأ مع تفاصيل العدل الدقيقة فسيبقى العدل قائما وسيتحطم كل ما كان منحرفا عن جادة العدل والإنصاف. فلو وضعت الحكومات الإسلامية القوانين حسب هذا المبدأ لكان بإمكانهم باتباعهم الكتاب قدر الإمكان أن يقننوا قوانين عادلة تعامل الجميع على قدم المساواة من دون التفريق بين درجاتهم. ففيما يتعلق بالشريعة فقد فرضها الله تعالى بنفسه. من يمنعكم من أداء الصلاة؟ من يمنعكم من صدق المقال في المحاكم؟ من يمنعكم من عدم غصب أموال الصغار؟ من يمنعكم من الامتناع عن السرقة وعن أعمال النهب والمنكرات والفواحش؟ فكل هذه الأمور مشروحة في الكتاب، ولا حاجة إلى أن تسن لها الحكومة قانونا معينا. لقد أمركم الله بالعمل بها فابدأوا بالعمل بها. ماذا ينتظر المشايخ؟ هل ينتظرون أن تأمرهم الحكومة بالعمل بها وعندها فقط سيعملون بالقرآن الكريم وليس إلا؟ إن أوامر الله تعالى موجودة، غير أن هناك حاجة إلى من يعملون بها، ولكنهم لا يكادون يقتربون من ذلك، وكأنهم يستاءون من العمل وخائفون لأن ذلك يحتاج إلى جهد ومشقة. لقد قام محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بتنفيذ أحكام الكتاب، وقد طبقها على الذين قدموا أنفسهم ليدخلوا دائرة هذا الكتاب طوعا، والذين انضموا إلى دائرته لم تعد هناك حاجة إلى سن القوانين لهم، وما سنت أصلا بصورة منفصلة لا في زمنه صلى الله عليه وسلم ولا في زمن الخلفاء رضوان الله عليهم، فلم يكن عندهم إلا الكتاب، وقد عملوا به بكل دقة من تلقاء أنفسهم، فلم يحتاجوا إلى سن قانون، غير أن قضية الحدود قضية مختلفة كما بينت من قبل. إذن الشريعة مطبقة سلفا منذ أن نزلت هذه الآيات القرآنية، وكلما نزلت الآيات ظل قانون الشريعة ساري المفعول ومطبقا، ولكن على الذين قبلوه فقط. وعندما اكتملت الشريعة نزل الأمر तो फिर ये हुक्म आ गया अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا। और नेमत को तमाम कर दिया है और हमेशा के लिए इस्लाम मजहब के तौर पर तुम्हारे लिए मैं राजी हो गया हूँ। أي قد حددت لكم طريقا ويجب أن تسلكوه، أي لقد صارت الشريعة سارية المفعول وطبقت منذ 1400 عام، ولكنهم لا يعرفون أنها مطبقة سلفا. ما يمنعكم عن تنفيذها على أنفسكم؟ هل ستصلون الصلوات عندما تضربون بالعصا؟
هل تصومون عندما تسجنون في الغرف ويقطع عنكم الماء والطعام كليا؟ هل تمتنعون عن غصب الحقوق عندما تضرب رؤوسكم بالأحذية؟ أي شريعة هذه التي تريدون تنفيذها؟ وإن نفذت بهذه الطريقة فلن تكون شريعة، لأنه لا إكراه في الدين أصلا. حيثما طلب العمل بالشريعة قهرا، اعلموا أن الشريعة ستضيع من هناك. فلماذا تخططون لترفع الشريعة من على وجه الأرض نهائيا؟ فما دمتم ترون أن الشريعة لا تنفذ في باكستان رغم نزول القرآن الكريم، فعليكم أن تسعوا لتنفيذها. ولهذا الغرض لا بد من الجهد الدؤوب والوصول إلى كل زقاق وطرق الأبواب كلها، ولا بد من إخبار الناس أنها هي الشريعة موجودة بين ظهرانيكم، فأي دستور تنتظرونه؟ أنتم تقومون بمحاولات لسن القوانين لتنفذوا الشريعة بدعم من الدستور، وذلك لكي تعود القوة إليكم وتكون في أيديكم. ولكن الشريعة التي ستنفذ نتيجة ذلك لن تكون شريعة أصلا حسب الشريعة نفسها. والحق أنكم بهذه الطريقة ستأخذون صلاحيات الديمقراطية بأيديكم، بل صلاحيات الألوهية أيضا. دعك من صلاحيات الديمقراطية، لأنه في الديمقراطية عندما يحيد الإنسان عن جادة العدل يصبح عرضة للاعتراض، لأن العدل لا يمكن أن يشتبه على الناس أو ينكشف لشخص معين دون غيره. فإقامة العدل أمر معروف ومسلم به في الأمور العادية والبينة، ولا توجد فيه أي تعقيدات، غير أنه إذا خاض الإنسان في التفاصيل عندها يرى بعض الفروق في مقتضيات العدل. ولكن هذه قضية أخرى تماما. ولكن فيما يتعلق بالعدل، فهؤلاء المشايخ الذين يقومون بحملة باسم الشريعة عندما يتولون زمام الحكومة يصدرون فتاواهم الشخصية التي يمكن أن يختلف معها الآخرون. अब वो भी शरीयत पर अमल करने वाले हैं जो शरीयत का एक माना समझ रहे हैं, वो भी शरीयत पर अमल करवाने वाले हैं जो शरीयत का दूसरा माना समझ रहे हैं। والمعلوم أن الذين يستنبطون من الشريعة معنى معينا أيضا عاملون بالشريعة نفسها، والذين يطلبون من الآخرين أن يعملوا بالشريعة يستنبطون منها معنى آخر تماما. وعندما يتربعون على عرش السلطة وتكون لهم اليد العليا ويتفوق فهمهم للشريعة على أي فهم آخر، فسيمارسون الظلم والاعتداء متذرعين باسم الشريعة. ومن الممكن أيضا أن تخرج للعيان غدا طائفة من المشايخ يلعنونكم ويقولون أنكم فهمتم الشريعة خطأ وسفكتم الدماء بغير حق. عندها سوف ترون إلى أي مدى ينتشر الفساد نتيجة عدم العدل، لأن هؤلاء القوم الذين يؤمنون بالشريعة ظاهرية لا يتوقع منهم أن يقيموا العدل في مجتمعهم ومع إخوتهم أيضا. دعك من الآخرين. अब्बासी हाँ वो ठीक है, वो हारून और मामून ठीक है, ये अब्बासी बादशाह थे हारून और मामून. لقد ظهر العيان مثال ذلك بصورة بشعة جدا في قضية خلق القرآن، وقد أثير هذا البحث في عهود بعض الملوك المسلمين، منهم الملكان من بني عباس وهما المأمون والمعتصم. واعتبر الاعتقاد بكون القرآن غير مخلوق جريمة نكراء يستحق أصحابها أن تسلب حياتهم ويقتلوا وتسفك دماؤهم على نطاق واسع، وأن تحرق بيوتهم وأن يدمروا، لأن الذين يعتبرون القرآن غير مخلوق لا يستحقون البقاء على قيد الحياة حسب مبدأ راج في ذلك الزمن. هنا أتساءل، من أي كتاب استنتجوا هذا الاستنباط؟ بل الواقع أنهم فهموا الكتاب بقدر استطاعتهم، وما استنتجوا منه من اعتقاد عن الله تعالى وعن خلقه جعلوه جزءا أساسيا من الشريعة، وقالوا أن الذي لا يعمل به يجب أن تسلب حياته لأنه لا يستحق الحياة، فقتلوا أناسا مثلهم وحرقوهم نتيجة ذلك. ثم حدث أن أتى بعده خليفة آخر هو المتوكل، أو أنه تغيرت فكرته هو نفسه فيما بعد، فقال آسفا إنه قد صدر منا خطأ،
إذ كان من الواجب أن يقتل الذين كانوا يعتقدون نقيض ذلك. عندها حمل الفريق الثاني أسلحة وشهروا السيوف وبدأوا يقتلون الفئة الثانية من الذين كانوا قد أحرقوا الآخرين من أجلهم. إذن فقد صدر الحكم بقتل هذه الفئة الأخيرة. هل هذه هي الشريعة؟ أي عدل هذا؟ إذ لا يجوز للإنسان أن يأخذ صلاحيات الألوهية بيده متذرعا بلفظ الكتاب أو لفظ الوصية أو الفريضة، وإذا فعل ذلك يكون من الذين يعادون الله تعالى ويتلفون حقوق الشريعة. المبدأ الأساسي هو أن عليكم أن تعدلوا، وهذا المبدأ هو الذي يجب أن يفوق كل شيء، لأن العدل يجب أن يحتل مقام الصدارة في كل الأحوال. كنا نتحدث البارحة عن الوصية، فأعود إلى الموضوع نفسه، ولكن قبل ذلك سأشرحه من خلال الآيات القرآنية. أولا، يقول الله تعالى: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. ये मुराद नहीं है कि वालिदैन पर एहसान हराम कर दिया है, बल्कि ये भी बुनियादी फराइज में से है। ليس المراد هنا أن الإحسان إلى الوالدين محرم أيضا، بل المعنى هو أن الإحسان إلى الوالدين من الواجبات الأساسية. وقد شرحت التحليل النحوي للآية في أثناء الترجمة ولا حاجة إلى الإعادة. أقصد أني شرحت هذا الموضوع عند شرح هذه الآية في أثناء محاضرة المنفصلة لترجمة معاني القرآن الكريم. ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. يترجم حضرته: और किसी ऐसी जान को कत्ल न करो जिसका कत्ल खुदा ताला ने हक के सिवा हराम करार दे दिया हो। ये لقد بين الله تعالى هنا ما المراد من ما حرم، فقال: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، أي لا يحق لكم أن تتصرفوا إلا فيما أعطاكم الله تعالى من حق التصرف. ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. إذن كل هذه المواضيع المذكورة في هذه الآيات تدخل في وصاكم، ومنها ما لا يحق للإنسان أن يتدخل فيها. ومثال ذلك أن الله تعالى يكرهكم لتحسنوا إلى الوالدين، فهناك حقان يحتلان مقام الصدارة، هما عدم الإشراك بالله تعالى والإحسان إلى الوالدين، ولا بد من أدائهما. أما بقية المضامين فكلها تتبعهما تلقائية، ولا دخل للإنسان فيها إلا ما يتعلق بالقتل. ربما أعطيت انطباعا البارحة أنه لا توجد تحت وصى أحكام يحق للإنسان أن ينفذها قهرا. هذا صحيح مبدئيا، ولكن كان من المفروض أن يقال بأسلوب مختلف قليلا، أي حيثما أعطى الله تعالى حقا للتدخل بصورة منفصلة فقد بين بعض الأمور من هذا القبيل تحت وصى. أما بقية الأمور كلها فهي مذكورة في الكتاب، أي قد بينت في القرآن الكريم. إن الأمر بعدم أكل مال اليتيم أيضا يدخل في هذه القائمة، ولا مجال لأحد للتدخل فيه أيضا، أو لا يستطيع أن يتدخل فيه أحد، لأنه ليس بوسع المجتمع أن يقيم العدل أو الإحسان الذي يجري في البيوت. क्योंकि उस बारीक एहसान को या इंसाफ को सोसाइटी कायम नहीं कर सकती जो रोजमर्रा घरों में चलता है। ला नुकल्लिफु नफ्सन इल्ला वुस्अहा व इज़ा कुल्तुम फादिलू वलौ काना ज़ा कुर्बा। ये फिर आगे मज़मून लंबा हो जाएगा। لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى. إذا خضنا في هذا الموضوع فسوف يطول الكلام كثيرا. هناك آيتان تتناولان موضوع الوصية، أولاهما: وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم
تذكرون. يترجم حضرته: अब इसमें भी ऐसी बात है जो इस पे इंसान कुदरत नहीं रखता कि इसे ज़बरदस्ती नाफिज कर सके। वब अहदिल्लाह औफू, अल्लाह के अहद को ज़रूर पूरा करो। ज़ालिकुम वस्साकुम बिही लअल्लकुम तज़क्करून, ये तुम्हें खुदा, ये है वो जिसकी खुदा ने तुम्हें नसीहत फरमाई है या वसीयत फरमाई है, ताकीदी हुक्म दिया है ताकि तुम नसीहत पकड़ो। वअन्ना हाज़ा सिराती मुस्तक़ीमा, और ये बात खुदा ने गोया लिख रखी है। وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. أي قد كتب الله هذه الوصية الأساسية، وهي أن تتبعوا هذا السبيل المستقيم. فإن النصيحة بالعمل بالكتاب تدخل في هذه الوصية بصورة واضحة تماما. هذا صراطي مستقيما، لقد صدرت الأحكام بصدده في الكتاب، وقد وصى الله تعالى بالعمل بها. وإن لم يعمل بها الناس فإن في يد الله وحده الخيار بعذابهم في هذه الدنيا أو في الآخرة أو في كليهما لعدم عملهم بها، ولم يعط الله تعالى هذا الحق أحدا من الناس. और जब अपने सारा मामला कतबा भी लगा देना, वो आयात निकाली गई हैं जिनमें। هنا يسأل حضرته السكرتير الخاص: هل استخرجتم الآيات التي استخدمت فيها كلمة كتب ليتضح الموضوع أكثر؟ अहकामात के बारे में हो रही हैं, तो जमात की तालीम और तरबियत के लिए अगर इस दर्स में कुछ ज़ायद बातें भी दाखिल कर दी जाएं। ثم قال: ما دام الحديث يجري عن الوصية ونحن نشرح هذا الموضوع، فلا بأس إذا أدخلنا في هذا البحث بعض الأمور الأخرى أيضا بغية تربية الجماعة وتعليمها، وإن كانت لا تتعلق بهذه الآيات مباشرة بل تتعلق بآيات أخرى، غير أن هذا الموضوع يشمل الآيات كلها. إن موضوع الكتاب والوصية كما تبين آنفا يتعلق بهذه الآيات كلها، فلا بأس إن فهمناه جيدا أو شرحناه. التحليل اللغوي لكلمة كتب هو كالتالي: خطه، कोई इबारत तहरीर की, कत्तबहु, كتب يكتب كتبا وكتابا وكتابة. كتب الكتاب خطه، كتبه علمه الكتابة. كتب القربة شدها بالوكاء. قضاه وأوجبه وفرضه، كتب الله الشيء قضاه وأوجبه وفرضه. وفي التنزيل كتب عليكم الصيام. كتب الكتائب وحباها كتيبة. كتب الكتائب هيأها كتيبة كتيبة. यानी कागज वर्क ले लेके उनको जोड़ा और एक किताब की सूरत में। ये जो जिल्द साज करते हैं इसके लिए लफ्ज़ कत्तबा का इस्तेमाल होता है। कत्तबू, تكتبوا تجمعوا، ويقال تكتب الجيش أي تجمع الجيش، فكلمة الكتيبة تستعمل لوحدات الجيش. लश्कर इकट्ठा हुआ, जैश इकट्ठा हुआ, यानी दस्ता दस्ता। फ़ौज के लिए भी दस्तों का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। फ़ौजी एक जगह जमा हुए, उसके लिए तकत्तबू का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। अल किताब अस्सुहफ़ जमा शुदा तहरीरें, अर्रिसाला الكتاب الصحف المجموعة والرسالة. الحكم الأجل القدر, यानी किताबों के सब किताबें किताब अल किताब कहलाती हैं। فمن معاني الكتاب الرسالة أيضا، ومن معانيه القرآن والإنجيل والتوراة والحكم والأجل والقدر. क्योंकि ये मुद्दत और मौत लिखी गई चीज़ें हैं, मुराद है। أي أن الكتب المنزلة من الله تعالى يطلق عليها الكتاب. किताब कहा जाता है। और इक्ततबा बतनुहु, उसका पेट रुक गया, मतलब नफक हो गया, चलता नहीं, उसके लिए भी लफ्ज़ इक्ततबा इस्तेमाल हुआ। كتب بطنه أمسك.
قد يكون المراد منه أن بطنه انتفخ ولا يكاد ينطلق. اكتتب الكتاب لنفسه نسخه. बाब इफ्तियाल है तो तहरीर जो है वो अपने ऊपर ही सिमट जाए तो उसको الكتاب كله كتاب، وعندما تفتح الصحائف تسمى كتابا. जाने के मानों में होगा फिर सहीफे खोल खोल के अलग अलग करते हैं उसको किताबत कहते हैं। كان هذا هو التحليل اللغوي بإيجاز لكلمة كتاب. पेट गुच्छा मुच्छा हो गया, अपने ऊपर ही लिपट गया। अल किताबो कुल्लु किताबिन युतक़दु अन्नहु मुनज़लुन, ये तो ये बात थी लुगत की। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुल क़िसासु फ़िल क़त्ला, ये बहुत अहम आयत है। يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى. هذه الآية مهمة جدا، فقد فرض القصاص باستخدام لفظ كتب. أظن أنني شرحت هذه الآية من قبل في أثناء أحد دروسي السابقة، ولا حاجة إلى الخوض في التفاصيل مرة أخرى، إذ قد شرحت من قبل ما معنى القصاص. कुतिब अलैकुम इज़ा हज़रा अहदकुमुल मौत इन तरक खैरन वसियतु लिल वालिदैन, ये वो आयत है जो الآية التي هي قيد البحث الآن في هذا المقام هي كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين. وقد فسرها كثير من الفقهاء والمفسرين وقارنوها بآية الوصية وحاولوا أن يروا ما أهميتها. ये फैसला करने की कोशिश की कि इसकी क्या हैसियत है, और जहाँ तक फर्जियत का ताल्लुक है इससे ज़्यादा लफ्ज़ इस्तेमाल हो नहीं सकता कि कुतबा के ज़रिए। أما فيما يتعلق بالوجوب فلأداء هذا المفهوم لا يمكن استخدام كلمة أقوى من كتب المستخدمة في هذه الآية، ومعنى ذلك أن هذا واجب، أي إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. يترجم حضرته. الوصية للوالدين، वसीयत फ़र्ज़ है वालिदैन के हक़ में, वल अक़रबीना और अक़रबा के हक़ में, बिल मारूफ़ मारूफ तरीक़ पर, हक़्क़न अलल मुत्तक़ीन, ये मुत्तक़ियों पर हक़ है। अब लफ्ज़ मुत्तक़ी कहकर हक़ जो फरमाया गया, इससे कई इम्कानात पैदा हो जाते हैं। और वसीयत जब खुदा ने لقد استخدم الله تعالى هنا كلمة المتقين، وقد فتحت بها إمكانيات كثيرة. ثم ما دام الله قد حدد الوصية سلفا، فما معنى فرض الوصية هنا؟ لقد قام المفسرون والفقهاء أيضا ببحوث طويلة في هذا الموضوع، فبعضهم ذكروا قضية الناسخ والمنسوخ وقالوا أن الآية التي وردت فيها التفاصيل الوصية نسخت هذه الآية، إذ نزلت تلك الآية قبل آية الوصية، لذا فإن آية الوصية نسخت تلك الآية. لقد ذكرت من قبل أنه لا نسخ في القرآن مطلقا، غير أنه صحيح تماما أن هذه الآية نزلت قبل الآية التي تتناول الوصية بالتفصيل. والمعلوم أن من أسلوب القرآن الكريم أنه يفصل الموضوع بالتدريج ويربي المجتمع رويدا رويدا لقبول التعليم، وعندما يستعدون ذهنه وعقله وقلبا لقبوله بعد التفكير الرصين يأتي بعد ذلك تعليم قطعي ومفصل. فالذي نزل قبل آية الوصية المفصلة كان تعليما تمهيديا، والكلمة المعروف الواردة هنا توحي بأن المعروف كان معمولا به قبل نزول تلك الآية، ولكن نسخ التعليم الذي جاء بعد ذلك ما كان معروفا ولم تعد له ضرورة الآن. هذا هو البحث هنا. मेरे नज़दीक इसकी ज़रूरत लाज़िमन रहती है, क्योंकि ये आयत जो है मारूफ के ताबे। أنا شخصيا أرى أن هذه الضرورة تبقى على حالها حتما، لأن هذه الآية تعطي معاني مختلفة تحت المعروف، وقبل نزول هذه الآية كان المراد من المعروف ما هو معروف عند عامة الناس عن الوصية، أي أوصوا بالأمور الحسنة كما هي معروفة حسب التقاليد السائدة. وعندما نزلت هذه الآية صار معنى المعروف
أن توصوا حسب مضمون هذه الآية، ولكن لماذا يجب أن توصوا؟ क्यों करो? इसलिए कि अज खुद वो वसीयत हर जगह नाफिज नहीं हो सकती। لأن تلك الوصية لا تكون سارية المفعول تلقائية وفي كل الأحوال، وبعض الناس يوصون على الضد من هذه الوصية أيضا، فيستنبط من هذه الآية أنهم لو فعلوا ذلك لكانوا مذنبين. ثم ينشأ السؤال: هل بإمكان المجتمع أن ينفذ هذه الوصية قهرا أم لا؟ लेकिन कुरान करीम ने जहाँ तक वसीयत का मज़मून बयान फरमाया है, ذاتی طور पर मैं ये समझता हूँ ولكني أفهم مما بينه القرآن الكريم عن الوصية أنه لا يحق للمجتمع أن يعدل الوصايا قهرا. أما إذا كان هناك قانون معترف به في بلد أو مجتمع أو جماعة ويجيز للذي غصب حقه أن يقدم قضيته في المحكمة أو دار القضاء أو نظام الجماعة ويطالب بحقه قائلا للمحكمة: قد اعترفتم بهذا القانون ولكنه لا يعمل به في مكان كذا وكذا، لذا من واجبكم أن تنفذوه هناك. وهذا جانب آخر من القضية وليس تناقضا. तमाम के लिए इस उसूल को तस्लीम कर लिया है, इसलिए इस पर अमल नहीं हो रहा तो फलां जगह इस पर अमल करवाएं। ये एक दूसरा पहलू है, तजाद कोई नहीं है। ولكن هناك بلدان عدة لا يمكن أن تستقيم فيها الأمور بغير الوصية، لذلك أورد الله تعالى كلمة المتقين، أي يجب أن تمارسوا التقوى، ولا تظنوا أن بعض قوانينكم تعطيكم حقا كاملا ولا تشير إلى تطبيق الشريعة. तुम्हें अल्लाह से डरना चाहिए, क्योंकि ऐसी सूरत में अगर तुमने عليكم أن تخافوا الله تعالى، لأن في هذه الحالة إذا كان تعليم الله تعالى قد اتضح جليا وصار جزءا من المجتمع لا يتجزأ، فلن تظل التقاليد معروفة، بل إن هذا التعليم هو المعروف. فلو لم توصوا حسب ذلك فاتقوا الله، لأنكم ستسألون عنده. कुतुब अलैकुम सियाम की बात हो चुकी है, सियाम में भी लफ्ज़ कुतुब इस्तेमाल لقد تحدثنا من قبل حول كتب عليكم الصيام، وقد استخدمت هنا أيضا كلمة كتب لبيان الفرضية، ولكن الإنسان ليس مخولا معاقبة الناس. كتب عليكم القتال وهو كره لكم. القتال واجب هام جدا، وقد ذكر بكلمة كتب المستمدة من كتاب. لم يحدث حتى مرة واحدة أن امتنع بعض المسلمين عن أداء فريضة القتال وقرر النبي صلى الله عليه وسلم قتلهم أو عدهم مرتكبي خيانة قومية وغصب عقاراتهم أو ما شابه ذلك، متذرعا بأنه كان مكتوبا عليهم. يتبين بكل وضوح من الأحداث المسجلة في القرآن الكريم أن النبي صلى الله عليه وسلم أبدى سخطه بشكل جماعي وضغط عليهم ضغطا اجتماعيا وقاطعهم، ولكن لم يسلب حقوقهم الإنسانية الأساسية، فظلوا يملكون أموالهم كما كانوا، وعاشت زوجاتهم معهم، وما قيل لهن أن يخرجن من البيوت فليس لكن الحق في البقاء هنا. فمع القتال الجاري تحت أمر كتب يمكن لكل شخص أن يأخذ قرارا خاطئا. कुतुबा के ताबे क़िताल होते हुए भी हर शख्स को ولكن هذا لا يعني أنه يحق له أن يتخذ قراراً يخالف القرآن الكريم، بل المراد من ذلك أنه يمكن أن يكون قراره خاطئا ولا يعد صائباً عند الله وسيواجه مغبة قراره، لأن ذلك القرار إنما هو ضد نفسه هو، ولكن الله لا يتدخل في ذلك. इन मानों में हक है, अपने खिलाफ फैसला कर रहा होगा और अल्लाह दखल नहीं देगा। ويتضح من وهو كره لكم أن القتال أمر سوف تبحث نفس الإنسان حتما عن أعذار لتحاشيه، وسيكون هناك كثيرون لن يعجبهم أمر القتال، ولكن من واجب المجتمع أن يقبل هؤلاء الناس رغم تقديمهم الأعذار، إذ ليس للمجتمع أن يحكم على ما في الصدور. فقد قرر النبي صلى الله عليه وسلم عن هؤلاء الثلاثة الذين كانوا يحتلون الدرجة العليا من الإخلاص والتقوى بأنهم سيعاقبون بالمقاطعة، ولكن الذين كذبوا لم يعاقبهم النبي صلى الله عليه وسلم.
فهذا هو القرآن الكريم الذي نزل على قلب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وتغلغل في أعماقه، فلا يمكن أن يقبل قرار أحد من المشايخ إذا كان ضد قراراته صلى الله عليه وسلم. كان صلى الله عليه وسلم يعرف أين يجب أن يتوقف. كان صلى الله عليه وسلم يعرف أن مقدمي الأعذار كانوا كاذبين، ومع ذلك لم يدعي رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه مطلع على ما في صدورهم، ولم يدعي أنه يستطيع أن يدرس ما في قلوب الناس. لم ينفذ النبي صلى الله عليه وسلم الشريعة متذرعا أنه قادر على أن يطلع على ما في الصدور، لأن هذه الأمور خاصة بالله تعالى وحده. पुराने ज़माने में भी हो चुका है। कुल क़ाला हल असैतुम इन कुतिबा अलैकुमुल क़ितालु अल्ला तुक़ातिलू। नबी ने, उस वक्त के नबी ने अपनी कौम से कहा या उससे لقد وقعت أحداث مماثلة في الأزمنة السابقة أيضا. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. هنا ذكر لقوم نبي كان من بعد موسى، فقال قال قومه إذ قالوا لنبي له مبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. لقد اتضح الأمر هنا أكثر أن الذين طلبوا الخوض في الجهاد رفضوا أن يحاربوا إلا في حال عين المبعوث من الله تعالى زعيما لهم حسب المبدأ المذكور في سورة الحج، علما أنهم ما كانوا ليخوضوا في الجهاد العدواني، بل كانوا قد ظلموا وأخرجوا من ديارهم بغير أن يرتكبوا جريمة أو يظلموا أحدا، وغصب العدو أولادهم بقدر ما استطاعوا. ये वाक़या उनके साथ हो चुका था, यहाँ तक कि मिन दियारिना व अबनाइना, उनके बच्चे भी उनसे छीन लिए गए जहाँ तक كان موقفهم إلى هذا الحد صحيحا، ولكن كان منهم متحمسون أيضا، كانوا يقولون بأفواههم دون أن يعرفوا ما هو الجهاد في الحقيقة، وما كانوا يدركونه إلا إذا فرض عليهم فرضا. إذن لم يختاروا طريق الجهاد رغم كونه مكتوبا عليهم. होता क्या है जब आप पढ़े तो फिर समझ आती है। चुनांचे उन्होंने जहाद के फजल होने के बावजूद वो नहीं इख्तियार किया, हालांकि इससे पहले फर्ज होने के बावजूद كان الجهاد واجبا ومع ذلك لم يطلب منهم الخوض فيه، غير أنهم هم الذين كانوا يطلبون ذلك. أي نرى أنه كان من حقهم أن يشنوا الجهاد إذ كان قد أصبح مسموحا به عمليا، ولكن لم يمارس هذا الحق. बस फ़र्ज से बाज़ दफ़ा यहाँ और भी बाज़ ऐसी आयात हैं जहाँ इजाज़त के माने। فهناك بعض الآيات الأخرى أيضا التي يمكن أن يستنبط منها معنى الإذن والسماح. عندما أخرج النبي صلى الله عليه وسلم ومن معه من ديارهم وظلموا مظالم شديدة، كأن الجهاد كان فرضا عمليا حتى 13 عاما، لأن القتال كان جائزا له حسب مقتضى العدل، ولكنه صلى الله عليه وسلم لم يستخدم هذا الحق ولم يقاتل ما لم يأمره الله تعالى ويأذن له قائلا أذن. إذا استنبطنا من كلمة أذن معنى فرض، أي قد صدر أمره وأصبح واجبا أن تقاتلوا الآن حتما، فكان ضروريا للنبي صلى الله عليه وسلم أن يغزو مكة فورا، لأنه صلى الله عليه وسلم كان هو الأكثر طاعة وتنفيذا لمشيئة الله تعالى. ولكنه صلى الله عليه وسلم لم يفهم من أذن أن المراد منه هو أن غزو مكة وشن الحرب صار الآن واجبا حتميا، بل فهم أن المراد من ذلك هو الإذن والسماح فقط، أي أنه إذا اعتدى العدو يأذن لكم الله أن تردوا عليهم. فالواقع أنه عندما اعتدى أهل مكة اندلعت الحرب، وعندما اعتدوا مرة ثانية اندلعت الحرب مرة ثانية، وهكذا. فكل هذه الأمور تصنف تحت كتاب، ولكن ليس معناه الفريضة دائما كما يفهمه الناس بوجه عام. ثم هناك آية أخرى
قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم. لأن موتهم وقتلهم مقدر عند الله، إذن معنى كتب في هذه الآية هو القدر المقدر، ليس معناه أنه واجب على الناس أن يخرجوا من مضاجعهم ويفروا إلى مقاتلهم المقدرة لهم. जहां उनका मरना उनका कत्ल होना मुकद्दर हो चुका है, तो यहाँ तकदीर माने हैं कुतबा के। ثم من يعرف أصلا أين مقتله؟ को फर्ज है कि बिस्तर छोड़ छोड़ के दौड़े और वहां पहुंचे जहां उनका कत्ल होना है, किसी को क्या पता। फलम्मा कुतिबा अलैहिमुल क़िताल इज़ा फ़रीक़ुम मिनहुम यख़शौना अन्नास कख़शियतिल्लाह। यहाँ भी वही मजमून है, वो डरे रुक गए मगर उनका कत्ल नहीं किया गया। فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله. هنا أيضا ذكر الأمر نفسه، أي خافوا وامتنعوا من القتال ولكنهم لم يقتلوا. ثم هناك آية أخرى: ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن. ففي هذه الآية أيضا وردت كلمة كتب بكل وضوح بأنكم لا تنفذون أمر الله بل تتلكؤون فيه مع أنه مكتوب عليكم، ولكنه مع ذلك لم يحدد الله على ذلك أي عقوبة أمر النبي صلى الله عليه وسلم أو أصحابه بتطبيقها. هذه علاقة هذه السورة بسورة النساء، وقد اقتبست الآية المذكورة آنفا من سورة النساء، وهي الآية 28 بعد 100 منها. عندما نصل إلى تلك الآية سوف نتحدث عنها بالتفصيل بإذن الله. لقد ورد في سورة التوبة: إلا كتب لهم به عمل صالح. المراد من كتب في هذه الآية أي هذا ما فرض الله تعالى على نفسه وليس على العبد. فقال تعالى بأني قد أوجبت على نفسي بأني سوف أجازي حتما أولئك الذين يسلكون مسالك يصبحون لمجرد سلوكهم تلك المسالك عرضة لغيظ المجتمع فينفر منهم المجتمع بشدة ويحتقرهم، ولكنني سأجازيهم على كل خطوة يخطونها. هذا فرض علي، أي أن الله تعالى فرض ذلك على نفسه. كتب عليه أنه من تولاه فإنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. لقد وردت في هذه الآية كلمة تولاه من مصدر ولاء أي الصداقة. لقد ورد في الآية السابقة ذكر بعض الناس الطالحين بمن فيهم أعداء الإسلام وغيرهم. كتب عليه، هذه الآية مأخوذة من سورة أخرى وليس أمامي سياق الآية لذا توقفت قليلا. على أي حال المراد من تولاه هنا هو من يصادق الذين يجادلون في الله أو هم أعداء الإسلام الذين يسخطهم الله. فيقول الله تعالى بأن الله فرض على نفسه أن الذي يصادقهم فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. فلباب الكلام أني كنت من قبل قد ذكرت أن من معاني كتب أذن أيضا. अब कुतिबा का माना इजाजत का मैंने एक बताया था। अब इस बात को खत्म इसके बाद والآن أنهي الكلام في هذا الموضوع هنا وأعود إلى آية كنت أتحدث عنها من قبل. अल्लाह ताला फरमाता है कि लैलत الصيام रफ़्स इला निसाइकुम हलाल है। أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، أي أن العلاقات التي سمح الله تعالى بها في الأيام العادية هي ليست ممنوعة في ليالي رمضان بل مسموح بها فيها أيضا. فكنتم تشقون على أنفسكم إذ تخافون أنكم إذا استمررتم في رمضان أيضا في علاقاتكم الزوجية مثل بقية الليالي فلعلكم تنالون سخط الله تعالى، وحسبتم أن الراهبانية في شهر رمضان مدعاة لنيل رضا الله تعالى، ولكن الله تعالى يقول إن هذا ليس صحيحا، بل
أجاز الله تعالى إقامة العلاقات الزوجية في رمضان أيضا، إلا في حالة الصوم طبعا، أي عندما ينتهي الصوم ترفع القيود كلها بهذا الصدد، فتستطيعون أن تعودوا إلى الحياة العادية حسب المعتاد، وتستطيعون أيضا أن تقيموا العلاقات الزوجية بحرية، فقد قال تعالى: فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم. फलआना बाशिरहुन वब्तगू मा कतब अल्लाह लकुम, और अब तुम बेशक जो चाहो करो, उनके साथ हुस्न मुआशरत करो, और जो कुछ अल्लाह ने लिख रखा है, किताब फर्ज कर दिए तुम पर. अब कतब अल्लाह का ففي هذه الآية مثلا لا يمكن بأي حال أن يستنتج من كتب الله معنى الوجوب، أي لا يمكن القول أن الله تعالى قد فرض على الزوجين أن يقيموا علاقات زوجية في رمضان حتما، بل المعنى هو السماح والإذن، أي مسموح لكم أن تفعلوا ذلك. ومعنى آخر هو أن هذا الإذن قد أعطيتموه مسبقا، أي أحل لكم، أي لا تحرموا ما أحل لكم كتاب الله تعالى. هذا كل ما في الموضوع. إذن إن معنى الكتاب واسع جدا، وفي بعض الأحيان يجتمع مفهوم الكتاب والوصية تحت معنى واحد أيضا. यूसिकुमुल्लाहु फी औलादिकुम लिज़्ज़करि मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन, मैंने कहा था ये एक उन्वान है कि يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. لقد تطرقنا من قبل إلى بحث الذكر والأنثى، وقلت أنه ليس المراد هنا الذكور البالغين أو الإناث البالغات أبدا. صحيح أن هذه الكلمة قد استخدمت كثيرا للذكور البالغين، أو لعلها استخدمت أكثر لهم، ولكنها استخدمت للإناث البالغات أيضا، وقد استخدمت للذكور غير البالغين والأطفال أيضا، واللغة تؤيد ذلك. बावजूद गैर बालिग मर्दों बच्चों पर भी इस्तेमाल होता है, और लुगत अरब लुगत इसकी तायीद करती है. लिसान अरब में लिखा है और कहते हैं कि नर बच्चा ब्रैकेट में उस वक्त لقد جاء في لسان العرب أن الذكر يعد رجلا منذ أن ولدته أمه، فقد جاء في الرجل معروف، الذكر من نوع الإنسان خلاف المرأة، وقيل إنما يكون رجلا فوق الغلام، وذلك إذا احتلم وشب، وقيل هو رجل ساعة تلده أمه. रजुल तब बनता है जब वो गुलाम की उम्र से आगे चला जाए. ये आम तारीफ है, लेकिन चूंकि कुरान करीम ने रजुल के लफ्ज़ को هذا تعريف عام، ولكن ما دام القرآن الكريم قد أطلق كلمة رجل على الأطفال، وقد استخدم كلمة الذكر والأنثى للتفريق بين الجنسين فقط، لذا اضطر علماء اللغة إلى القول أن الذكر رجل منذ أن ولدته أمه. ومعنى الرجل الذي ذكره المعجم الوسيط وقد ذكرته من قبل هو الجبار، الذكر البالغ. मर्द या बालिग फर्द. فلا أرى حاجة إلى الخوض في البحث أكثر من ذلك، وقد أثبت من الآيات القرآنية من قبل، والآن أؤيد ذلك الموقف من خلال المعنى المذكور في المعاجم. وقد أنهينا الحديث حول إن كنا نساء فوق اثنتين. इन कुना निसान फौक स्नतैन ये बहस हो चुकी है. इन कानत वाहिदतन फलहा निस्फ हो, अगर वो अकेली हो, एक लड़की हो, तो उसके लिए निस्फ होगा, और बाकी क्या होगा, वले अबवैह लिकुल्ल वाहिदिन मिनहुम सुदुस, और उनके उसके وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد. البنت أيضا تدخل في قائمة ولد، وقد ناقش الفقهاء ذلك وأثبتوه، فالمراد هنا هو أنه إذا كان للمتوفى أولاد. أما إن لم يكن له أولاد فكيف ترث البنات أصلا؟ साहिब औलाद हैं, अगर वो साहिब औलाद नहीं तो लड़कियां फिर विरसा कैसे पाएंगी, और अगर वलद से मुराद लड़का लिया जाए तो फिर इस आयत का इतलाक हो ही नहीं सकता, क्योंकि उस सूरत में दूसरा कानून जारी होता है. وإذا استنبطنا من الولد معنى الذكر فقط لا يبقى للآية معنى أصلا،
لأنه في هذه الحالة يعمل قانون آخر بينما قيل هنا ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد. هنا أريد أن أشرح لكم قضية السدس. لقد قال القرآن الكريم: يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، ولكن الفقهاء جعلوا العبارة للذكر مثل حظ الأنثيين عنوانا عاما عند كل تقسيم. हर तकसीम के लिए, लेकिन ये लफ्ज़ भी इसके साथ जुड़ा हुआ है फी औलादिकुम, ولكن هذا اللفظ منوط في أولادكم، ولو أهملناه فلا ينطبق هذا العنوان العام في كل مكان، أي أنه عنوان عام في الظاهر ولكن فيه أمرا إضافيا لسبب شرط أولادكم، وهو أنه سيعمل في معظم الأحيان بحق الأولاد حتما، ولكنه ليس ضروريا في الحالات الأخرى. فإذا أخذنا هذا المعنى سهل فهم الجزء الأخير من الآية ولا يبقى أي تعارض مع الجزء الأول. इस आयत का आखिरी हिस्सा समझ आ जाता है और इसका पहले के साथ तजाद नहीं है। बस इस उन्वान को औलाद के हक में तो लाजिमन मानना होगा। إذن لابد من قبول هذا المبدأ بحق الأولاد في كل الأحوال. أما الورثة الآخرون فحيثما حدد الله لهم ضعفا من عنده فلا بد من تنفيذ ذلك أيضا، ولكن القول نتيجة ذلك أن كل أنثى ستنال جزءا واحدا وسينال الرجل جزءين من التركة في كل الأحوال ليس صحيحا، لأن الجزء الأخير من الآية يقول ولأبويه لكل واحد منهما السدس. जिन्होंने औलाद ऐसी छोड़ी है उनमें से हर एक के लिए छठा हिस्सा है। ये मैं बात अब पहले खोल चुका हूँ कि अगर तो लड़कियां हों दो या दो से जायद तो 1/3 बचता है जो बराबर तकसीम हो जाता है। قد شرحت من قبل أنه إذا كانت هناك بنتان أو أكثر فسيبقى الثلث وسيقسم بالتساوي، وإلا يستنبط من هذه الآية أن قضية للذكر مثل حظ الأنثيين ستأتي فيما بعد، وقبل ذلك يجب أن تعترفوا بالسدس لكل واحد من الأبوين، وإلا فلن ينالوا شيئا. لذا ما بقي سوف يقسم حسب للذكر مثل حظ الأنثيين، لأن النصيب المحدد لا يمكن تبديله، ويمكن أن يكون لنسبة 1:2 معنى مختلف في حالات مختلفة، وللتوضيح لابد من شرح هذا الأمر أكثر. क्योंकि बाद लोगों की आंखों पे थोड़ा सा नींद का साया सा आ रहा है, इसलिए लाजमन अपनी रफ्तार बाकी सब के समझने की रफ्तार के साथ मिलानी पड़ेगी। मुराद ये है एक शख्स का एक बेटा और 2 बेटियां हैं, उनके हिस्से किस तरह होंगे। فإذا كان لأحد ابن وبنتان فكيف يقسم الإرث عليهم؟ سيأخذ الابن نصيبين وستأخذ كل من البنتين نصيبا، أي يقسم الإرث ب4 أجزاء ويعطى الابن جزئين وتعطى البنتان جزئين. فمثلا إذا كان في الإرث 8,000 جنيه تقسم على 4 أجزاء فيكون كل نصيب 2,000 جنيه. يأخذ الابن 4,000 وكل من البنتين 2,000. وإذا كانت هناك 4 بنات وابن واحد فسوف يتغير المبلغ الذي سيأخذه كل واحد منهم، ولن يبقى الأمر مقتصرا على 2,000 أو 4,000 كما كان في الحالة السابقة. और बेटा एक हो तो ये वो 2-2 और 4-4 हज़ार तो नहीं ना रहेगा मामला, ये बदल जाएगा। इसलिए ये तकसीम मुख्तलिफ وسيتغير المبلغ والنصيب من الإرث لكل واحد بتغير الظروف والحالات، فكلما تغير عدد الورثة تغير نصيب الوريث أيضا. 8,000 का ना छठा मिला, ना 10वां मिला, ना 7वां, ना दूसरा, क्योंकि तादाद के एतबार से उसको ना हम 7वां कह सकते हैं, ना 8वां कह सकते हैं, ना 9वां कह सकते हैं। अगर वारिसों की तादाद बढ़ जाएगी तो 7वां 8वां
ولكن فيما يتعلق بالأم فلا يتغير نصيبها بل سيبقى على حاله أي السدس، فهي سوف تأخذ السدس في كل الأحوال، وكذلك الأب أيضا سينال السدس حتما. तो इस पहलू से उनके छठे को टच नहीं किया जा सकता। कुल जायदाद में से पहले باختصار لا يمكن تغيير السدس بأي حال، أي سيوضع السدس جانبا أولا من العقار كله، ثم يقسم ما تبقى منه على الأولاد حسب المبدأ للذكر مثل حظ الأنثيين. साफ जाहिर हो गया कि उस आयत का ये मतलब निकालना कि ये कानून إذن إن مبدأ للذكر مثل حظ الأنثيين سيعمل في حالة الأولاد وليس في حالة الأبوين، فتبين بكل جلاء أن تطبيق هذا القانون في كل الأحوال وفي حالة كل وصية ليس صحيحا، بل سيعمل هذا القانون في حالة الأولاد وليس في حالة الآخرين. وفي حال الأولاد أيضا هناك خلاف بين الفقهاء، فيقولون بأنه حينما يصل الأمر إلى الحفيد أو الحفيدة، سواء من جانب الأم أم من جانب الأب، لن يعمل بمبدأ للذكر مثل حظ الأنثيين، لأن المراد من الأولاد هم الأولاد الوارثون، والحفدة لا يندرجون في هذه القائمة حسب القرآن الكريم. فالمراد من الأولاد هنا هم الابن والابنة أو الأبناء والبنات، وسينطبق عليهم هذا المبدأ وستأخذ الأم السدس. والسؤال الآن هو: لماذا يأخذ كل واحد من الأبوين السدس على حدة؟ فعندما ورثا من آبائهما قد أخذا نصيبهما حسب للذكر مثل حظ الأنثيين، أما الآن فيأخذ كل واحد منهما السدس، فما هو السبب في ذلك؟ الحق أن في ذلك حكمة بالغة، وهي أنه عندما يموت أحدهما يعود المال إلى الأولاد، لذا لا يتغير الأمر فيما يتعلق بنصيب الأولاد، لأنه عندما تموت الأم يعود الإرث إلى الأولاد ويقسم حسب قانون الوراثة، وكذلك الحال في حالة وفاة الأب. عندما يموت الابن تاركا تركته يتبين من ذلك بكل جلاء أن أبويه بالغان مرحلة متقدمة من العمر بعد أداء مسؤوليتهما ودورهما في الحياة العملية، بل ليس مستبعدا أن يكونا يعيشان عند الأولاد، لذا لا يعمل هذا المبدأ في حقهما كما كان في حالة الأب الذي كان عليه أن يعيل العائلة. فلهذا السبب أعطي الابن نصيبين. أما في هذه الحالة فقد مضت فترة تربيتهما الأولاد، فلا داعي للتفريق بينهما الآن من حيث الحصص، بل يجب أن يعطى كلاهما بالتساوي لينفقا كما يريدان حسب رغبتهما. والواقع أن الفكرة من وراء المبدأ للذكر مثل حظ الأنثيين هي بالنظر إلى تربية الأولاد والمسؤوليات المتعلقة بالعائلة، وهذه المسؤولية موكلة إلى الأب طبعا، لذا كان من المفروض أن يعطى الأب نصيبين. أما في هذه الحالة عندما بلغا مرحلة متقدمة من العمر فقد انتهت تلك الظروف. من المعروف بوجه عام أن الآباء المسنين لا يربون الأولاد، بل الضد هو الصحيح، غير أنه يمكن أن يحدث ذلك في بعض الحالات الخاصة لبعض الأولاد الذين يحسبون أنفسهم رضعا ويريدون أن يطيلوا فترة الرضاعة ولا يريدون الفطام. ندعو الله تعالى أن يرحمهم، ولكن ما بينه القرآن الكريم يتضح منه أن فترة تحميلهم أعباءكم قد مضت وقد بلغتم سن الرشد، لذا من واجبكم أنتم أن تخدموهم بدلا من أن تكونوا عبئا عليهم. فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، ولكن لم يذكر الأب هنا، بل قال إن لم يكن له ابن فلأمه الثلث. هذا موضوع دقيق جدا ويجب أن يفهم جيدا، وهو لماذا لم يحدد الله تعالى الثلث لكل من الأبوين في الحالة الأولى المذكورة أعلاه؟ ولماذا عاد موضوع للذكر مثل حظ الأنثيين مرة أخرى؟ الحكمة في ذلك أنه إن لم يكن هنا أولاد فإنما سيأخذه كل من الوالدين، لن يرجع إلى الأولاد بل إلى إخوة الوالدين وأخواتهما. وحيث إن نصيب الزوج في كسب المعاش أكبر من نصيب الزوجة، فإذا أعطي كل منهما نصيبا متساويا كان ذلك معاملة غير عادلة تجاه أقارب الزوج، لأنه اجتهد أكثر في كسب المال في الحياة العادية.
بينما وزع الإرث بينه وبين الأم بالتساوي، لأنه لا يمكن أن يعود إلى الأولاد بل سيعود إلى أقارب वो बेटों को المتوفى. नहीं लौट सकता, उनके अपने रिश्तेदारों को लौटेगा. यानी माँ मरती है फिर अगर, तो उसके देवर को तो हक فإذا नहीं ماتت मिलेगा. الأم مثلا فلا يأخذ أخو زوجها شيئا، بل يأخذه أخوها لكونه من نسبها وعصبتها. لذلك نفذ الله تعالى هنا مبدأ للذكر مثل حظ الأنثيين مرة أخرى، وفي هذه الحالة سيأخذ الأب الثلثين. या 2/3 बाप का होगा. इन काना लहू इख्वतुन फले उम्मे सुदुस, और अगर उसके भाई हों तो فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. मरने वाले के अगर भाई हों, لقد قلت من قبل अगर सही हकीकी वारिस ना हो, أنه إذا لم يكن هناك ورثة حقيقيون فإنه يأتي حق الإخوة. बाप के भाई إذن صحيح تماما أنه قد تم الاهتمام بحقوق إخوة المتوفى وأقاربه الآخرين، لذلك نفذ مبدأ للذكر مثل حظ الأنثيين مرة أخرى. ومن الممكن أن يكون للمتوفى إخوة إن لم يكن له أولاد، فكان لابد من ذكرهم، فذكرهم الله تعالى فقال فإن كان له إخوة، अगर उसके भाई हों तो फिर माँ को أي إذا كان إخوة المتوفى موجودين فلن تنال الأم الثلث بل ستنال السدس، لأن حق الإخوة يدخل في الموضوع في هذه الحالة. هذا يسمى الحجاب في مصطلح الفقه، وقد ناقش الفقهاء مدى تأثير الحجاب، وعندما سندخل في هذه التفاصيل سأشرح هذا الموضوع بتفصيل أكثر. इन सब बहसों उन सब बातों को देखने के बाद, पढ़ने के बाद एक बात कतईयत से साबित हो जाती है कि विरसे में ولكن هناك أمرا يثبت بصورة قاطعة بقراءة هذه البحوث أن العلماء बहुत हद तक من فرق مختلفة وفي أزمنة مختلفة تركوا الأصول وتدخلوا في الفروع إلى حد كبير، بمعنى أنهم تنحوا عن التعليم الأساسي الذي أعطاه القرآن الكريم واستنبطوا الأمور من الأحاديث، وظلوا يقومون باستنباط تلو استنباط حتى تطرقت الخلافات بكثرة إلى القوانين الأساسية والمركزية، لدرجة يبدو فيها أن الشريعة لم تعد واحدة بل هناك شرائع لا تعد ولا تحصى، وكأنه إذا فعل أحد كذا فهو جائز، وإذا فعل كذا فهو جائز أيضا، هكذا بشكل عشوائي. وبذلك انقلبت الأمور كلها رأسا على عقب وتشتتت. فمن الخطير جدا أن يعتمد المرء على الروايات بدلا من التمسك بالقرآن الكريم والتدبر والتأمل فيه والاهتداء بهديه. فإذا ترك الإنسان هذه المحاولة وسعى للاعتماد على الروايات وآراء العلماء القدامى، ففي ذلك يكمن خطر حتمي ويقيني، وهو أن فاعل ذلك سيزل حتما. وهذا ما حدث على صعيد الواقع، وسأقرأ لاحقا بعض المقتبسات وستعرفون من خلالها كم من خلافات توجد في هذه الأمور. अब हम इस आयत की तरफ वापस आते हैं फ़इन काना लहू इख्वतुन। والآن نعود إلى الآية التي يقول الله تعالى فيها فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين، أي إذا كان هناك إخوة فلن تنال الأم الثلث بل ستنال السدس. अब यहाँ एक और बहस उठ चुकी है. وقد أثير في هذا المقام بحث آخر، وهو إذا كانت الأم ستحصل على السدس فماذا سينال الأب؟ هل سينال السدس أو السدسين؟ सुलुस का दो हिस्से यानी 2/3 मिलेगा. وقد ناقش العلماء هذه الأمور أيضا، كل حسب أسلوبه. बाप का हक पहले भी जिक्र नहीं किया, यहाँ भी जिक्र नहीं किया. لم يذكر حق الوالد من قبل ولا في هذا المقام، وهذا يعني أنه حق مسلم به. فإذا كان هذا الحق المسلم به حسب مبدأ للذكر مثل حظ الأنثيين، فلا بد أن ينال الأب السدسين حتما.
और बाप भी हो और माँ وإذا भी كان هناك إخوة وأبوان أيضا ونالت الأم السدس وأخذ الأب الثلث، فهذا يعني أن الحق حسب المبدأ للذكر مثل حظ الأنثيين صار ثابتا. अगर उसको وإذا दोनों كان में ही سيأخذ السدس فلا يبقى ذلك الحق قائما. لذا فالاستنباط الذي نتوصل إليه في الظاهر هو أننا قد استنبطنا حصة الأب بتحديد حصة الأم، فإذا فعلنا ذلك في الحالة الأولى فلا بد من الاستنباط نفسه في الحالة الثانية أيضا. ولكن بعض الفقهاء اختلفوا في ذلك، وسأذكر ذلك لاحقا عندما نتحدث عن هذا الموضوع. आबाउकुम व अबनाउकुम ला तदरून अय्युहुम अक़रबु लकुम नफ़ा, ये जो बात آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا. لقد ذكرت من قبل أيضا أنه يثبت من الآية الأولى حسب رأيي بصورة قاطعة أن الفكرة الحيوية في الوصية التي تؤثر في العلاقات وحقوق الأب على الأولاد وحقوق الأولاد على الأب هي أنه إذا كانت هناك مسؤولية لتربية العائلة وكان الأبوان متقدمين في السن ولا يجدان معاشا، فمن واجب الأولاد حسب القرآن الكريم أن يعيلوهما ويهتموا بهما كما ربياهم في الصغر برحمة. إن موضوع الوراثة عبارة عن اعتماد البعض على بعض في الحياة. जो बाद के लोग हैं वो तब आते हैं मैदान में जब ये मौजूद न रहें, या मौजूद तो रहें मगर والذين يأتون فيما بعد يبرزون في الميدان حين لا يكون هؤلاء موجودين أصلا، أو إذا كانوا موجودين فظروفهم تقتضي الشفقة. لذا قد ذكر الله تعالى بعض الحقوق لهم أيضا عند التقسيم، وإن لم يحدد الله حصصهم فيمكن أن يعطوا شيئا تطوعا. هذا هو ملخص الكلام، فالأمر الأخير الذي بينه الله تعالى يؤيد ملخصا أقدمه هنا. आबाउकुम व अबनाउकुम ला तदरून अय्युहुम अक़रबु लकुम नफ़ा, तुम्हारे माँ बाप भी हैं, औलाद। آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم नफ़ा, नफ़ा के लिहाज से ज़्यादा करीब है, यानी कुछ पता नहीं कि पहले कौन मरता है बाद में कौन मरता है। أي لا يمكن أن يكون معلوما من سيموت قبل غيره، أي يمكن أن تكونوا على قيد الحياة وأن يموت الأولاد، أو تكونوا على قيد الحياة ويموت آباؤكم، أو تموتوا أنتم ولا تنالوا الوراثة، لا من هؤلاء ولا من هؤلاء. فهذه الأمور كلها بيد الله، ولكن المنافع منوطة بينكم من حيث القرابات. فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما. और बहुत जानने वाला है। मैंने कहा जब मैं जो उठा के उधर देख रहा हूँ, आप अगर 2-3 मिनट रहेंगे तो बता देना, ठीक है। वसीयत के लिए के मुतालिक जो लुग़त की कुतुब में लिखा है वो ये है। لقد ورد في القواميس عن وصية أنه اسم من إيصاء جمعها الوصايا، كما تطلق الوصية على شيء موصى به أيضا، أي تطلق الوصية على التركة أيضا، فيقال هذه وصيته أي الموصى به. هذه वसीयतहु ऐ الموصى به, यानी वो चीज़ जिसकी वसीयत की गई है ये उसकी वसीयत है। वसाय अल्लाह, ऐसे अमल जो अल्लाह ताला ने अपने बंदों पर लाज़िम। المراد من وصايا الله أعمال فرضها الله تعالى على العباد وأوجبها عليهم، مثل احترام الوالدين وإكرامهما، وقد سبق مثال ذلك. यदीनों से मस्दर दैनुन आता है कर्ज, और अगर कहा जाए دين، دان يدين دين أي القرض، دان أي أخذ القرض من أحد، وإذا استخدم هذا الفعل من مصدر الإفعال أي أدان فسيكون المعنى أعطى القرض أحدا. लिया मुराद होती है ना, कर्ज दिया मुराद होती है। अब मैं एक एक लफ्ज़ पढ़ता हूँ। दिनतु रजुला, मैंने एक रजुल को दिन तो يقال دنت الرجل أخذت منه دينا، فكلمة دان مأخوذة من المصدر الثلاثي المجرد، وأدان من الثلاثي المزيد فيه. मैंने उसको साथ अदना
इदान का फेल बाब इफ़ाल में लफ्ज़ दैन को अगर ढाला जाए तो अदन तो कहेंगे बजाय दंतों के, दंतों कहेंगे तो सलासी دنت أي أخذت منه دينا، أدنته أعطيته دينا أي أقرضته. कर्ज दिया। अबू उबैदा ने यही माने किए हैं इसके। मदीन या मदयून मखलूस को कहते हैं। قال أبو عبيدة: دنته أقرضته، ومنه مدين ومديون، دنته استقرضت منه. فهذا ما ذهب إليه أبو عبيدة اللغوي المعروف. अदाना भी कहा जाए तो दरअसल दिनतों के माने ही हैं, कोई ख़ास फ़र्क नहीं है। ये बाकी إذن هذه كلها بحوث لغوية دقيقة ولا حاجة إلى الخوض في تفاصيلها، غير أنني قد بينت ملخصها وهذا يكفي لفهم المراد. وإذا قيل دان فلان فسيستعمل أحيانا لأخذ القرض أيضا. तो आपने कौन सी अरबियाँ बोलनी है, इसलिए इसको छोड़ दें। طبعا إنكم لا تحتاجون إلى هذه الفروق الدقيقة، لذا نتركها جانبا حاليا، وعندما تكون هناك حاجة لفهم الأمور المتعلقة بالوصية بدقة سأشرحها لكم. نفع، هذه الكلمة معروفة ويعرفها الجميع، كذلك يعرف الجميع معنى الفريضة أيضا، إذ تستعمل في الأردية بكثرة أيضا، وتعني الواجب والضروري والأمر المهم. كما قلت من قبل، إن هذه الكلمة مستخدمة بكثرة وفي كل لغة تقريبا بمعنى واحد، غير أن هناك بعض الاستخدامات لها في العربية وهي خاصة بالعربية دون غيرها. الفरीज़ा तो बूढ़े जानवर को भी कहते हैं। अब ये क्यों वो फरीज़ा बना बेचारा, अल्लाह बेहतर जानता है। فريضة البقر المسنة، ولكن لماذا أطلقت الفريضة على الدابة المسنة؟ لعل صاحبها يرى ذبحها ضرورية، الله أعلم بذلك. يعني فرض से मुराद لقد أورد الإمام الراغب رواية ذكر فيها النبي صلى الله عليه وسلم 3 أقسام للوصية والعلم. वसीयत के मुतालिक और इसके इल्म के मुतालिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने فيقول ما مفاده أن للعلم 3 أضرب، منها التقسيم بالعدل، أي أن يقسم المال بالعدل بإدراك المفهوم الحقيقي للعدل. इल्म की 3 किस्में हैं, एक उनमें से आदिलाना तकसीम, यानी निज़ाम वसीयत को समझकर अदल के साथ जो तकसीम किया जाए, ये है एक इल्म। लेकिन अल इल्म इल्मान की हदीस भी है, इसलिए ولكن هناك حديثا آخر أيضا وهو العلم علمان. एक है इल्म तो 2 ही हैं, या दीन का इल्म، وهذا يعني أنه قد ذكرت الأقسام المختلفة من منطلق مختلف، فيمكن القول أن العلم في الحقيقة علمان: علم الأديان وعلم الأبدان، أي العلم بقوانين الطبيعة، علما أنه ليس المراد من علم الأبدان علم الطب فقط، بل ذكر البدن هنا مقابل الروح ومقابل الدين. إذن العلم علمان فقط، أي علم الدين والعلم المادي، أما ما عداهما فلا أهمية له في الحقيقة، بل كله بمنزلة التخبط. أما أهمية العلوم الأخرى مثل نظم الأبيات والشعر وما إلى ذلك فتسقط إزاءهما تلقائيا، فهي بمنزلة النوافل أو كأشياء غير مهمة، والأصل هو علم الأديان وعلم الأبدان. وهناك رواية أخرى تلقي ضوءا على ما يجب فعله إذا كانت هناك ابنتان أو أكثر، وكيف سيوزع الإرث في هذه الحالة، وهل يشاركهن غيرهن أم لا.
ولم يستنبط ذلك من الآية بل من الحديث، وقد اختلف العلماء فيما استنبط من الحديث. سأقرأ عليكم الحديث كله. عن جابر بن عبد الله قال: جاءت المرأة بابنتين لها فقالت: يا رسول الله، هاتان بنتا ثابت بن قيس قتل معك يوم أحد، وقد استفاء عمهما مالهما وميراثهما كله، فلم يدع لهما مالا إلا أخذه. قال: ونزلت سورة النساء: يوصيكم الله في أولادكم. لقد أثار المستشرق روديل اعتراضا على هذه الرواية أيضا، وقال أنه قد ورد في روايات مختلفة أكثر من اسم للشهيد، لدرجة أنه قد وردت 6 أسماء مختلفة. فيمكن الاستنتاج من ذلك أن الأحاديث ليست جديرة بالثقة، أي إذا كان فيها اختلاف إلى هذه الدرجة لا يجوز الاستناد إليها. ولكنه يقول بعد ذلك أنه يرى شخصيا أنه قد استشهد في معركة أحد كثير من الصحابة، إذ قد استشهد 70 صحابيا، وقد يكون منهم 6 تكون لكل منهم ابنتان وليس لدى أي منهم أي ولد، فجاءت امرأة أحدهم مرة وجاءت امرأة غيره مرة أخرى، وذكرت إحداهما اسم زوجها وذكرت الأخرى اسم زوجها غير الذي ذكرته التي سبقتها. وقد ذكر في الروايات أنها ذكرت أن اسم زوجها هو ابن قيس، كما ورد أنها ذكرت أنه سعد بن ربيع في مرة أخرى، ومن الممكن أنه قد جاءت زوجة كل واحد منهما. ولكن يتبين مما ورد في الروايات فيما بعد أنه لا يمكن أن يكون هذا الذكر لامرأتين منفصلتين، لأن الرواية تقول: وقد استفاء عمهما مالهما. ولكن مع ذلك تبقى هذه الإمكانية مفتوحة، إذ من الممكن أنهما قد ظنتا حسب التقاليد السائدة في العرب أن مال الشهيد صار ملكا لهم، فقالت المرأة: فلم يدع لهما مالا إلا أخذه. عندها نزلت الآية: يوصيكم الله في أولادكم. कहते हैं मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इस औरत को और उसके साथ मुद्दा। فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ادع لي المرأة وصاحبها. فقال لعمهما: أعطهما الثلثين وأعط أمهما الثمن وما بقي فلك. أي حكم النبي صلى الله عليه وسلم أن البنتين ستأخذان الثلثين، وأن أمهما ستأخذ الثمن، والباقي سيناله أخو الشهيد. और उन दोनों की वालदा को 8वां हिस्सा मिलेगा और जो बाकी है वो भाई को मिलेगा। ولكن إن لم تكن هناك أم ولا أخ فكيف سيقسم الإرث في هذه الحالة؟ أو إذا لم تكن الأم موجودة وكان الإخوة فكيف يقسم في هذه الحالة؟ وقد اختلف العلماء في هذا الموضوع وتفاصيله. अल्लामा राजी ने ये बहस उठाई है कि अरबों में रिवाज क्या क्या थे, मुतबन्ना को भी दिया जाता था, फलां को भी दिया जाता था। ये किस्सा पारीना हो चुका है ऐसा जिसमें لقد ذكر الإمام الرازي التقاليد السائدة في العرب آنذاك، فيقول أن المتبنى أيضا ينال نصيبا منه. وذكر بعض الآخرين أيضا الذين كانوا ينالون نصيبا منه. ولكن هذه الأمور صارت قصة قديمة فلا حاجة إلى الخوض في تفاصيلها الآن. فحيثما طرأت الضرورة لفهم القانون الإسلامي كان من واجب العلماء أن يفهموه بالنظر إلى هذه الخلفية. إن بحث تقسيم إرث النبي صلى الله عليه وسلم وعقاره قضية منفصلة، وقد أعددت هذا البحث على حدة وأتركه جانبا حاليا. فإذا كانت هذه أحكام الشريعة فلا شك أنها كانت واجبة على الجميع من دون استثناء، ولا يوجد في القرآن الكريم حكم خاص بالنبي صلى الله عليه وسلم. فهناك بحوث مختلفة بما فيها لماذا لم يوزع إرث النبي صلى الله عليه وسلم حسب قانون الشريعة، ولماذا منع النبي صلى الله عليه وسلم من ذلك، ولماذا تصدق بجل عقاره
هذه كلها أمور تحتاج إلى الشرح وسأقدمها فيما بعد، لأنه لم يبق لها الآن وقت كاف، لأن بحث الكتاب أخذ وقتا أطول من المفروض. وسأقدم غدا بإذن الله ما تبقى من البحوث، أي حين نستأنف الحديث بعد يوم الجمعة أي يوم غد، وبسماعها سيصبح لديكم إلمام جيد بالأمور الفقهية بإذن الله. السلام عليكم.